وقلت باسمي أنا المنتصر ابن الزعيم، باسمي أنا المنتصر ابن الزعيم، أهدي لكم في أول أبياتي سلام، وأهني الأحباب بالشهر الكريم، وأقول لهم مبروك في شهر الصيام. الله يهدينا الصراط المستقيم، والله يبلغنا صيامه والقيام، والله يجنبنا غوى ابليس الرجيم، ويمدنا بالخير عاما بعد عام من الذنوب، استغفر الله العظيم. وفي حلال الله يجنبنا الحرام، العافية تحلم بها الروح السقيم، واحنا بصحتنا من اروع ما يرام، خير العمل مفتاح جنات النعيم، ولا اختلى بيت الاسود من العظام، تراحموا لا تدخلوا نار الجحيم، وخلوا الافعال من قبل الكلام. هذه نصيحة قلتها اخ وحميم، لكم ولي نلقى منافعها في الامام، من يطعموا مسكين واسير ويتيم يكتب لهم احسان تقديم الطعام. والسلامة.